بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. من قناة نور الزراعة نحييكم. النهاردة نتكلم عن البرنامج التسميد في فترة النمو الثمري للفراولة، وتحتاج في فترة طبعا الإثمار أو التحجيم قانون NPK زائد TE اللي هي العناصر الصغرى. ال N8 بتحتاج إلى 8 ب2 بوتاس 10 زائد تي اللي هي العناصر الصغرى، يبقى NPK زائد تي اللي هي 8 زائد 2 زائد 10 زائد تي عناصر صغرى. طبعا من يفضل التسميد السائل افضل من التسميد الصلب في جميع الزراعات وخاصة زراعة الفراولة. طبعا هنجيب تانك 1000 لتر ونضيف عليه 150 كيلو سلفات نشادر اللي هي الملح زائد 50 كيلو يوريا، وهنضيف 20 لتر حمض فوسفوريك عليهم زائد 100 كيلو بوتاس، ونخلطهم مع بعض زائد 4 كيلو زنك، كيلو حديد، كيلو منجنيز، ونخلطهم مع بعض ونبدأ نسمد كل تسميدة 40 لتر في التسميد. طبعا بنراعي طبعا الري بيكون مثلا يوم ويوم او يوم ويومين على حسب الاراضي وعلى حسب احتفاظ الارض بالميه. طبعا في كل اسبوع نرش رشه حديد زنك منجنيز مع نحاس مع برون مع مولبيديوم، والرشه الثانيه هتبقى رشه نترات كالسيوم بالبرون. وفي بعض الرشات برضو زي الرشات الحشري، نرش رشه حشري للمن والتريبس ورشه للعناكب، بعد كده نرش رشة مغذي، بعد كده نرش رشة فطري للفطريات. ويفضل أن نضع المفترسات في أراضي الفراولة، طبعا دي بتوفر لنا نسبة كبيرة من المبيدات. ويفضل أن نسمد أو تسميد السائل أفضل، أو نضيف بعض المبيدات الحيوية أو البكتيرية اللي البي اتش بتاعها صفر، أي فترة ما قبل الحصاد بتاعتها تكون صفر حتى يكون الطعام آمن والأكل آمن. لأن أنا طبعا الفراولة دي من النباتات اللي هي بيتم تصديرها للخارج وبتجيب العملة الصعبة. اللهم اجعلنا من عمار الأرض، اللهم اجعل عامل خالصا لوجهك يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.